الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. الأمر الثاني من الأمور الثلاثة التي يتعرض لها المصنف في آخر بحث الصحيح والأعم. الأمر الثاني هو يتعلق بالمعاملات أيضا كما في الأمر الأول. والسؤال هنا: هل الاختلاف في الوضع للصحيح أو الوضع للأعم في المعاملات، هذا الاختلاف في المعاملات إن وجد تترتب عليه ثمرة مهمة أو لا تترتب عليه ثمرة؟ الجواب: هذا الاختلاف في باب العبادات تترتب عليه ثمرة كما تقدم، حيث قلنا إذا شك في الجزئية أو الشرطية في العبادات تظهر الثمرة. فإن قلنا بالصحيح لا يمكننا التمسك بالإطلاق لنفي الجزئية والشرطية، لأن الشك حينئذ سيكون شكا في صدق الاسم والمسمى، ولا يجوز التمسك بالإطلاق، بل يكون الخطاب مجملا. أما إذا قلنا بالأعم فقلنا يمكن التمسك بالإطلاق، لأن صدق الاسم محرز والخطاب يكون مبينا. هذا وين؟ في العبادة. أما في المعاملات فلا توجد ثمرة مهمة تترتب على هذا الاختلاف، وذلك لأننا إذا شككنا في جزئية شيء أو شرطيته في المعاملة، كما لو شككنا في اشتراط العربية في المعاملة، أن يكون العقد باللغة العربية، فهل يمكن أن نتمسك بالإطلاق لنفيه أو لا يمكن؟ يقول الشيخ الآخوند يقول: يمكننا أن نتمسك بالإطلاق لنفي هذا الشيء المشكوك مطلقا، يعني سواء قلنا بالأعم أو قلنا بالصحيح، فعلى كلا الفرضين يجوز لنا أن نتمسك بالإطلاق. توضيح ذلك نقول: أما على القول بالأعم فنحن نحرز صدق الاسم بدون العربية، بدون اللغة العربية. هذا العقد يسمى بيعا، لأنه حتى لو كان فاسدا هو أيضا بيع. فعلى القول بالأعام نحرز صدق الاسم حتى بدون هذه الخصوصية، وإذا أحرزنا الاسم فيكون الشك حينئذ شكا في خصوصية زائدة، فيمكن أن نتمسك بالإطلاق لنفي هذه الخصوصية الزائدة. هذا على القول بالأعم. وهكذا على القول بالصحيح في باب المعاملات أيضا يمكن التمسك بالإطلاق
لنفي الجزئية والشرطية. لماذا؟ وذلك لأن المدار في صدق المعاملة وعدم صدقها، المدار هو على التسمية العرفية في باب المعاملات، كما بينا في الدرس السابق، حيث قلنا بأن المعاملات بشكل عام ليست أمورا مخترعة من قبل الشارع حتى نقول الصحيح فيها هو الصحيح الشرعي، كما في العبادات. العبادات هي أمور مخترعة من قبل الشارع، فالصحيح فيها هو الصحيح الشرعي. أما في المعاملات فهي أمور قديمة عقلائية عرفية، والشارع استعمل الألفاظ في معانيها العرفية، وهذا يعني أن المدار على الصحيح العرفي وليس على الصحيح الشرعي. إذا كان المدار على الصحيح العرفي، نرى أن العرف والعقلاء يقولون إن البيع صادق سواء كان باللغة العربية أو لم يكن باللغة العربية. إذن حتى على القول بالصحيح نحرز أن عنوان البيع صادق ولو كان بدون اللغة العربية. وإذا أحرزنا العنوان سيكون الشك في هذا الشرط ليس شكا في أصل المسمى، وإنما يكون شكا في أمر زائد، فنتمسك بالإطلاق لنفي هذا الأمر الزائد. إذن في العبادات إذا شككنا في الجزئية أو الشرطية فهذا شك في الاسم والعنوان، فيكون الخطاب مجملا ولا نتمسك بالإطلاق. أما في المعاملات فباعتبار أن المدار على الصحة هو الصحة العرفية، والصحة العرفية متحققة بدون هذا الشرط، فنحرز صدق العنوان فيمكننا التمسك بالإطلاق لنفي هذا الشرط الزائد أو الجزء الزائد. إذن في باب المعاملات سواء قلنا بالأعم أو قلنا بالصحيح على كلا الفرضين يمكن التمسك بالإطلاق لنفي الجزء الزائد أو الخصوصية الزائدة المشكوكة، فلا تظهر ثمرة بين القولين، كلاهما يمكن أن نتمسك فيه بالإطلاق. والسر في ذلك هو ما بينته، أنه في العبادات هي أمور مخترعة من قبل الشارع فالمدار على الصحة الشرعية، أما في المعاملات هي أمور قديمة والشارع لم يخترعها فالمدار على الصحة العرفية وليس على الصحة الشرعية. وإذا كان المدار على الصحة العرفية فالصحة العرفية صادقة، فنتمسك بالإطلاق لنفي ما زاد عن ذلك. إذا لا توجد ثمرة في البين. نعم توجد ثمرة غير مهمة تترتب على القول بالصحيح أو الأعم في باب المعاملات، وهي لو شككنا في شرط عرفي، أي شككنا في شيء هل هو معتبر عرفا في صدق البيع والعقد
أو ليس معتبرا عرفا؟ لأن إذا كان معتبرا فبدونه البيع يكون فاسدا عند العرف، أما إذا لم يكن دخيلا فلا يؤدي إلى فساد البيع. فالشك في دخالة هذا الشرط أو الجزء عند العرف يؤدي إلى الشك بمن؟ في الصحة العرفية وعدم الصحة العرفية، وهذا يؤدي إلى الشك في صدق أصل العنوان. لا ندري أن عنوان البيع صادق على العقد المجرى بغير اللغة العربية أو ليس صادقا. طبعا إذا افترضنا أن العربية هي شرط عرفي، أوضح من هذا المثال هو قضية اشتراط الموالاة والترتيب. لو شككنا أن العرف يشترط في البيع الموالاة والترتيب أو لا يشترط ذلك، هذا شك في شرط شرعي أم شك في شرط عرفي؟ شك في شرط عرفي. ثم أجرينا العقد بدون الموالاة والترتيب، فإذا كان هذا شرطا فهذا لا يسمى بيعا عرفا، إذا لم يكن شرطا فهو يسمى بيعا عرفا. فالشك في اشتراط شيء عرفا سيؤدي إلى الشك في صدق الاسم عرفا، وإذا شككنا في صدق الاسم عرفا لا يمكن التمسك بالإطلاق على القول بالصحيح. خلاصة المطلب: إذا شككنا في شرط شرعي كالماغوية والعربية أمكن التمسك بالإطلاق لنفي هذا الشرط حتى على القول بالصحيح. لماذا؟ لأن المدار على الصحيح هو الصحيح العرفي، والعرف يقول العنوان صادق حتى بدون الماغوية والعربية، لأنها شروط شرعية غير دخيلة في البيع العرفي. أما إذا كان الشرط من الشروط العرفية كالموالاة والترتيب فالشك في الشرط العرفي يؤدي إلى الشك في الصدق العرفي، وإذا شككنا في الصدق العرفي هذا شك في الاسم ولا يمكن أن نتمسك فيه بالإطلاق. لكن هاي ثمرة مهمة وغير مهمة، هاي ثمرة غير مهمة. الثاني، طبعا الثاني لبيان عدم وجود ثمرة مترتبة على النزاع في باب المعاملات. قال: إن كون ألفاظ المعاملات أساميا الصحيحة، يعني لو قلنا ألفاظ المعاملات موضوعة للصحيح، هذا لا يوجب إجمالها كألفاظ العبادات. طبعا احنا المشكلة عندنا على يا قول، القول بالأعم والقول بالصحيح. على القول بالأعم يمكن التمسك بالإطلاق في المعاملات وفي العبادات، ما عندنا مشكلة على القول بالأعم، إنما المشكلة على القول بالصحيح. ففي باب العبادات قلنا لا يمكن التمسك بالإطلاق، هنا نقول لا يمكن أن نتمسك بالإطلاق. في باب المعاملات في باب العبادات على القول بالصحيح يكون الخطاب مجملا عند الشك في الجزئية أو الشرطية، وإذا كان مجملا فلا يمكن أن نتمسك بالإطلاق. أما في باب المعاملات
الشك في الجزئية والشرطية لا يصير المعاملة مجملة، بل تبقى مبينة ويصح التمسك بإطلاقها. لذلك يقول إن كون ألفاظ المعاملات أسامي للصحيحة لا يوجب إجمالها كألفاظ العبادات، كما تقدم في الثمرة الأولى في ذلك المكان. كي هذا تعليل علم للإجمال الموجود في العبادات. نقول هنا لا يوجد الإجمال حتى لا يصح التمسك بإطلاقها عند الشك في اعتبار شيء في تأثيرها شرعا. هذا كله تعليل للمنفي وليس تعليلا للنفي. يعني شنو؟ ألفاظ المعاملات كونها موضوع للصحيحة هذا لا يوجب إجمالها حتى يقال إذا أوجب إجمالها فلا يصح التمسك بالإطلاق. لا يصح التمسك بالإطلاق، لأن هذا الشك لا يؤدي إلى إجمالها. لا يوجب إجمالها. نرجع الضمائر. إجمال من؟ إجمال ألفاظ المعاملات. إن كون ألفاظ المعاملات أسامي للصحيحة لا يوجب إجمال ألفاظ المعاملات كإجمال ألفاظ العبادات. كأنه يريد أن يقول حتى يقال لا يصح التمسك بإطلاقها. إطلاق من؟ أسامي المعاملات أو ألفاظ المعاملات. حتى يقال لا يصح التمسك بإطلاقها متى؟ عند الشك في اعتبار شيء، طبعا على نحو الجزئية أو على نحو الشرطية، في تأثيرها. تأثير من؟ تأثير المعاملات شرعا. إذا شككنا في دخالة شيء في التأثير على نحو الشرطية أو على نحو الجزئية فنستطيع أن نتمسك بالإطلاق، لأنه لا يؤدي إلى إجمالها حتى لا يمكن أن نتمسك بالإطلاق. لا هي ليست مجملة ويمكن أن نتمسك بالإطلاق حتى على القول بالصحيح. طبعا ليش قال شرعا؟ هاي كلمة شرعا بمن تتعلق؟ شرعا لا، الدخالة في اعتبار شيء في تأثيرها، في دخالة شيء في تأثيرها، أي أن الشرط هو شرط شرعي. إذا شككنا في شرط شرعي هذا لا يوجب إجمال المعاملة، وإذا كان لا يوجب إجمال المعاملة إذن يمكن التمسك بإطلاقها. لماذا؟ لأن المدار على الصدق العرفي، والشك في الشرط الشرعي لا يؤثر في الصدق العرفي. لذلك قال لأن إطلاق المعاملة، طبعا لو كانت مقدمات الحكمة تامة، لذلك يقول لو كان مسوقا في مقام البيان، لأن إطلاق المعاملة ينزل على أن المؤثر عند الشارع من العقود هو نفس المؤثر عند العرف. يعني نحمل الصحة الشرعية نحملها على الصحة العرفية، ولم يعتبر في تأثيره تأثير من هذا المؤثر عنده، يعني عند الشارع، غير معتبر فيه عنده، يعني عند نعيد هذه العبارة سريعا. يقول ينزل على أن المؤثر عند الشارع هو المؤثر عند العرف. يعني شنو؟ يعني لم يعتبر في تأثير هذا المؤثر عند الشارع غير معتبر في هذا المؤثر عند العرف. يعني يوجد شرط زائد أو لا يوجد شرط زائد؟ لا يوجد شرط زائد، يعني ننفي ذلك بالإطلاق. لماذا؟ نقول وإلا لو كان هناك شرط زائد معتبر لبينه الشارع، بما أنه لم يبينه فهو لا يريده.
غير ما اعتبر فيه عندهم. طبعا يقول كما ينزل عليه إطلاق كلام غيره غير الشارع حيث إنه منهم، يعني من العرف. نقول كلام غير الشارع كما يستفاد منه الإطلاق وينزل منزلة الصحيح العرفي، هكذا كلام غير الشارع. يعني لا فرق من هذه الجهة بين الشارع وغير الشارع. لو كان المتكلم هو الإمام المعصوم سلام الله عليه، أو كان المتكلم هو زيد، على كلا الفرضين نحمل العقد والمعاملة على معاملة على المعاملة الصحيحة العرفية التي لا يشترط فيها أمر زائد غير ما اعتبره العرف. لذلك يقول ولم يعتبر في تأثيره عند الشارع غير ما اعتبر فيه عند العرف، كما ينزل عليه يعني على ذلك إطلاق كلام غير الشارع حيث إنه منهم. هذا هو إنه منهم غير الشارع، إطلاق كلام غير الشارع أيضا يحمل على الإطلاق ونفي الخصوصية الزائدة كما يحمل كلام الشارع، كما ينزل عليه إطلاق كلام غير الشارع حيث أنه من العرف. ولو اعتبر، هذا بيان للإطلاق. شو نقول لو كان الشرط معتبران لبينه، فبما أنه لم يبينه ولو اعتبر أو اعتبر في تأثيره، تأثير من تأثير العقد، ما شك في اعتباره. يعني الشارع لو اعتبر ذلك الشيء المشكوك دخيلا في تأثير العقد لكان يجب عليه البيان. ولو اعتبر الشارع في تأثير العقد ما شك في اعتباره على نحو الشرطية أو الجزئية كان عليه، على الشارع، البيان ونصب القرينة عليه. وحيث لم ينصب القرينة ولم يبين بان عدم اعتباره عنده، بان عدم اعتباره عند اعتبار من الهاء الأولى المن ترجع، بان عدم اعتباره يعني هذا الشيء المشكوك على نحو الشرطية أو الجزئية عنده، يعني عند الشارع أيضا، يعني كما أنه ليس موجودا عند العرف، كما أن هذا القيد وهو قيد الماضوية والعربية ليس مأخوذا عند العرف، فهكذا هو ليس مأخوذا عند الشارع. وإلا لو كان مأخوذا عند الشارع لبينه، بما أنه لم يبينه إذن هو لا يريده. إذن لحد الآن ماذا تبين؟ أنه في المعاملات على القول بالأعام يمكن أن نتمسك بالأطلاق، على القول بالصحيح أيضا يمكن أن نتمسك بالأطلاق، على كلا الفرضين يمكن التمسك بالأطلاق لنفي الجزئية أو الشرطية. إذن توجد ثمرة أو لا توجد؟ إذن لا ثمرة بين القولين. قد واحد يقول ما هو الشاهد على إمكان التمسك بالإطلاق في المعاملات على القول بالصحيح؟ الجواب هو عمل المشهور، حيث إن المشهور مع كونهم من القائلين بالوضع الصحيح مع قولهم بالصحيح يتمسكون بإطلاق المعاملات لنفي الجزء أو الشرط المشكوك، كما فعل الشيخ الأنصاري في المكاسب وغيره. إذا شك في شرطية شيء ماذا يقول؟ أحل الله البيع، فيتمسك بإطلاق الآية لنفي الشرط، أو يتمسك بإطلاق الحديث، إطلاق كلمة البيع
لنفي الشرط الزائد والجزء الزائد، مع أنه من القائلين بالصحيح. لذلك يقول ولذا. يعني شنو ولذا؟ أنه حتى على القول بالصحيح يمكن أن نتمسك بالإطلاق. ولذا ترى أن المشهور مع كونهم يتمسكون، مع كونهم قائلين بالصحيح، تراهم يتمسكون بالإطلاق في أبواب المعاملات عند شكهم في شرط أو جزء، مع ذهابهم إلى كون ألفاظها موضوعة للصحيح. إذن حتى على القول بالصحيح يمكن التمسك بالإطلاق، فلا توجد ثمرة. هذا كله في الشرط أو الجزء العرفي أو الشرعي. الشرع. نعم. هذه فرصة الإطلاق من خلال الدليل الشرعي من خلال العرف. لا، نتمسك بالآية. نقول الآية ذكرت كلمة البيع مطلقة، فتحمل على يا بيع على البيع العرفي، البيع الصحيح عند العرف. إذن قيدته بقيد أو لم تقيده بقيد؟ لم تقيده بقيد. بل نحمل على البيع الصحيح، أما عند العرف هذا قيد زائد. لا، نحملها على بيع صحيح. يا بيع صحيح عند الشارع لا، لأن هذه مو ما هي مخترعة، وإنما الشارع استعملها في المعنى العرفي. وإن لم تكن مخترعة، المهم الشارع الصحيح يعتبر أن هذا الصحيح بغض النظر عن أنه هذا عند العرف موجود. لا، سؤالي هو أن الشارع استعمل كلمة البيع في معنى جديد أو في نفس المعنى العرفي؟ في بيع جديد أو معنى عرفي؟ في المعنى العرفي. فإذا كانت كلمة البيع موضوعة للصحيح والشارع استعملها في معناها العرفي، إذن هو استعملها في الصحيح العرفي، إذن هي موضوعة للصحيح العرفي. هذا اللي يريد نقوله يعني. وليست موضوعة للصحيح الشرعي، وإلا لو كانت موضوعة للصحيح الشرعي لكانت ماهية مخترعة جديدة من قبل الشارع، وهذا لم يلتزموا به. زين. نعم، لو شك في اعتبار شيء فيها، يعني في المعاملة، عرفا مو شرعا. إذا شككنا في دخالة شيء عرفا، هذا ايش راح يؤدي؟ سيؤدي إلى الشك في صدق العنوان، وإذا شككنا في صدق العنوان لا يمكن التمسك بالإطلاق كما تقدم سابقا، لأن التمسك بالإطلاق هو فرع إحراز صدق العنوان. فإذا شككنا في صدق العنوان لا يمكن أن نتمسك بالإطلاق. نعم، لو شك في اعتبار شيء في المعاملة عرفا فلا مجال للتمسك بإطلاقها، لا مجال للتمسك بإطلاقها. طبعا هذا على القول بالأعام، لو على القول بالصحيح، هذا على القول بالصحيح، لأنه على القول بالأعام أيضا يمكن التمسك بإطلاقها، لأن الاسم الصادق عرفا، فلا مجال للتمسك بإطلاقها على القول بالصحيح في عدم اعتباره، يعني لإثبات عدم اعتبار هذا الشيء المشكوك. يعني بعبارة أخرى، فلا مجال للتمسك بإطلاق المعاملة لإثبات عدم الشرطية أو الجزئية، لا يمكن التمسك بالإطلاق. انت بعد عللها. لماذا؟ لأن الشك حينئذ في أصل صدق العنوان العرفي. ولذلك كن انت تركز هاي الميزة في ذهنك. لماذا إذا كان الشك في شرط شرعي لا يمنع من التمسك بالإطلاق، أما إذا كان الشك في شرط عرفي يمنع من التمسك بالإطلاق؟ لماذا؟ الجواب: لأن المدار على صدق العنوان عرفا، فإذا شككنا في شرط شرعي فوجود الشرط الشرعي وعدم وجوده لا يؤثر في الصدق العرفي. أما الشك في الشرط العرفي
فهو يؤدي إلى الشك في الصدق العرفي، فلا يكون الاسم محرزا ولا يمكن أن نتمسك بالأطلاق. زين، إذا لا يمكن أن نتمسك بالأطلاق ايش راح يصير الخطاب؟ مبين لو مجمل؟ مجمل، والمجمل ليس حجة، فنرجع إلى الأصول العملية. والأصل العملي في باب العبادات هو أصالة الصحة، أما في باب المعاملات فهو أصالة الفساد. فنحكم بفساد المعاملة التي نشك في اشتراط شيء فيها عرفا، لأن الأصل في المعاملات هو الفساد. بل لا بد من اعتبار هذا الشرط المشكوك، لا يمكن أن نتمسك بالإطلاق لنفيه، بل لا بد من اعتباره. لماذا لا بد من اعتباره؟ لأننا لو لم نأتي به فالأصل في المعاملة الفساد، لأصالة عدم الأثر بدونه، يعني لأصالة عدم كون المعاملة مؤثرة بدونه، يعني بدون من؟ بدون هذا الشرط المشكوك عرفا. هذا الأثر طبعا مقصودنا منه، أو هذا الأصل أصالة عدم الأثر بدون هذا الشرط، المقصود منه الاستصحاب. يعني لو شككنا في الموالاة عرفا وجئنا بالبيع بدون موالاة وشككنا أن هذا بيع عرفي أو ليس بيعا عرفيا، فماذا نفعل؟ نقول قبل هذا البيع لم تنتقل الملكية ولم يحصل النقل والانتقال، بعد هذا البيع المشكوك نشك، فنستصحب عدم الملكية وعدم النقل والانتقال، وهذا يعني الفساد أو الصحة؟ هذا يعني الفساد. لذلك قال فلا مجال للتمسك بإطلاقها في عدم اعتبار هذا الشيء، بل لا بد من اعتباره والاتيان به، لأننا لو لم نأتي به لحكمنا أصالة عدم الأثر بدونه، وهي تقتضي الفساد، يعني استصحاب عدم الملكية وعدم النقل والانتقال. فتأمل جيدا. طبعا قال المسكيني في حاشيته هذا إشارة من الآخون قدس سره إلى وجود وجوه أخرى لتقريب الأصل في المسألة لأصالة عدم الأثر. هاي الأصالة قربت بوجوه أخرى أولى من هذا الذي ذكره الآخون الخراساني. طبعا سيذكر الشيخ الآخون هذه الوجوه في باب دلالة النهي على الفساد. هناك يذكر الوجوه الأخرى يوصلها إلى 5 وجوه: أصالة عدم السببية لنوع العقد، أصالة عدم السببية لشخص العقد، أصالة عدم الأثر للعقد، وهكذا يذكر جملة من الأصول ستأتينا تفصيلا. المهم النتيجة الخلاف بين الصحيح والأعان تظهر ثمرته في باب العبادات ولا تظهر ثمرته في باب المعاملات إلا ثمرة غير مهمة. زين. الثالث، الآن نرجع مرة أخرى إلى العبادات، فنقول مقدمة: إذا لاحظنا ماهية حقيقية كماهية الإنسان مثلا، فإننا سنجد بعض الأمور دخيلة في أصل الماهية كالجنس والفصل ولوازم الذات، فإنها دخيلة في أصل تحقق الماهية.
يعني الجنس لولاه لما صدقت الماهية، الفصل لولاه لما صدقت الماهية. إذن النوع الأول هو الأمور الدخيلة في أصل الماهية والمقومة للماهية. النوع الثاني الأمور الدخيلة في المصداق الخارجي الفردي وليس في أصل الماهية، كلون البشرة والطول والوزن واللغة والملابس وغير ذلك. هذه أمور مشخصات للفرد الخارجي وليست مقومات للماهية. ونفس الكلام في الماهيات الاعتبارية كالصلاة مثلا، فإن الصلاة بعنوان كونها مأمورا به في الشريعة هي ماهية اعتبارية. وما يؤخذ فيها في الصلاة الاعتبارية على نوعين، في البداية ينقسم إلى نوعين، بعضه وجودي وبعضه عدمي. الوجودي كالركوع والسجود والطهارة كلها أمور مأخوذة في ماهية الصلاة الاعتبارية، يعني وجوده، وجود الركوع، وجود الطهارة مأخوذ في الصلاة العرفية. النوع الثاني هو الأمور العدمية، يعني الأمور التي يؤخذ عدمها في الصلاة الاعتبارية أو في الصوم الاعتباري، مثلا ترك قواطع الصلاة، ترك الكلام أثناء الصلاة، ترك الأكل والشرب أثناء الصوم، فهذه أمور عدمية أخذت في الصلاة والصوم. بعبارة أخرى النوع الأول هو بشرط شيء، والنوع الثاني هو بشرط لا. وعلى كلا الفرضين، يعني شنو على كلا الفرضين؟ سواء كان الأمر الدخيل وجوديا أم كان عدميا، يعني سواء كان بشرط شيء أو كان بشرط لا، ينقسمان إلى قسمين: الشروط والقيود والأمور المقومة للماهية، والقسم الثاني هو الأمور غير المقومة للماهية وإنما الدخيلة في المصداق والفرد الخارجي. كم قسم صار عندنا هسه؟ قسمين. اتركنا من الوجودي والعدمي. الآن شو نقول في الصلاة؟ بعض الأمور المشترطة في الصلاة مقومة لماهية الصلاة، وبعض الأمور المشترطة ليست مقومة للماهية وإنما مقومة أو دخيلة في الفرد، فرد الصلاة. ثم نأتي إلى الأول اللي هو شنو الأول؟ المقوم للصلاة أيضا على نوعين: إما أن يكون دخيلا على نحو الجزئية، وإما أن يكون دخيلا على نحو الشرطية. وهكذا الثاني اللي هو شنو الثاني؟ الدخيل في الفرد اللي هو غير مقوم، غير مقوم للماهية، أيضا نقسم قسمين: أن يكون دخيلا على نحو الجزئية، وأن يكون دخيلا على نحو الشرطية. فالأقسام أربعة، احفظ الأقسام: أن يكون دخيلا في تحقق الماهية على نحو الجزئية، ومثاله الركوع بالنسبة إلى الصلاة، فالركوع يقوم ماهية الصلاة وهو شرط أم جزء؟ وهو جزء. هذا القسم الأول. إذن المقوم الذي هو جزء. زين. بعد الثاني المقوم الذي هو شرط، مثاله الطهارة والاستقبال وغير ذلك، فهي مقومة للصلاة لكنها ليست جزءا. الثالث غير المقوم وإنما هو في الفرد لكنه جزء من الفرد. الرابع الذي هو شرط
للفرد. أعيشنا سريعا. المقوم الذي هو جزء للماهية، المقوم الذي هو شرط للماهية، المقوم الذي هو جزء للفرد، مقوم للفرد، غير المقوم للماهية الذي هو جزء للفرد، الرابع غير المقوم للماهية الذي هو شرط للفرد. هذه أقسام 4. هذه الأقسام إن شاء الله واضحة بشكل عام. الشيخ الآخوند بعد أن يتم بيان هذه الأقسام 4 يتكلم بعد ذلك عن حكمها. خلي نقرأ هذا المقدار ثم ننتقل إلى بيان الحكم. قال: الثالث في الأجزاء الدخيلة في المسمى: إن دخل شيء وجودي أو عدمي، هذا تقسيمنا الأول اللي ذكرناه، الوجودي الذي يسمى بشرط شيء، والعدمي الذي هو بشرط لا. الآن ما ننظر للوجودي والعدمي، نقول إن دخل شيء مطلقا على نوعين: إما أن يكون دخيلا في المأمور به، اللي هو شنو المأمور به؟ وهو الصلاة، يعني ماهية الصلاة، وإما أن يكون دخيلا في الفرد والمصداق. زين، إذا كان دخيلا في المأمور به أيضا على نوعين: على نحو الجزئية وعلى نحو الشرطية. قال: إن دخل شيء وجودي أو عدمي في المأمور به تارة بأن يكون داخلا فيما يأتلف منه ذلك المأمور به ومن غيره، يأتلف منه ومن غيره. إذن هذا شرط أم جزء؟ إذن هو جزء يأتلف منه ومن غيره، لأن المركب يأتلف من الجزء وغير من الأجزاء. وجعل ذلك المركب وجعل جملته متعلقا للأمر. يعني شنو جملته؟ يعني بمجموعه وكله المشتمل على هذا الجزء والأجزاء الأخرى جعل متعلقا للأمر، فيكون جزءا له وداخلا في قوامه. هذا يقسم القسم الأول اللي هو داخل في القوام وهو جزء وليس شرطا، كالركوع والسجود والتشهد والقراءة وتكبيرة الإحرام وغير ذلك. الثاني: وأخرى بأن يكون ذلك الشيء الوجودي أو العدمي خارجا عنه، يعني خارجا عن قوام المأمور به، خارج عن الماهية، وإنما هو شرط لها، يعني ليس جزءا منها وإنما شرط. زين، شنو فائدة الشرط؟ فائدة الشرط ما هو؟ قالوا في محله: هناك أثر يترتب على المأمور به لا يمكن تحصيل ذلك الأثر إلا عن طريق هذا الشرط. لذلك يقول: وأخرى بأن يكون ذلك الشيء الوجودي أو العدمي خارجا عن المأمور به، لكنه طبعا ذلك الشيء، لكن ذلك الشيء كان مما لا تحصل الخصوصية المأخوذة فيه في المأمور به بدونه، يعني بدون ذلك الشيء. لاحظ هذا الشرط بعد. المقصود بالخصوصية هنا الأثر، يعني الأثر المترتب على الصلاة لا يحصل إلا بالطهارة. يعني إذا أردت أن تحصل على نتيجة الصلاة كالأجر والثواب وإسقاط التكليف عن الذمة فلا بد أن تتوضأ، فالوضوء محصل لهذا الأثر، فهو شرط وليس جزءا. بلي شرط، لذلك قالوا تقيد جزء وقيد خارجي. القيد خارج الماهية، الشرط خارج الماهية. طبعا الشرط قسموه إلى 3 أنواع، هذا مر عليكم: الشرط المقارن والشرط المتقدم والشرط المتأخر. إذا أخذنا الصلاة، ما هو شرطها المتقدم؟ الوضوء.
إذا قلنا بأن الطهارة هي هذه الحركات الخارجية وليس الأمر المسبب عنها، وإلا لو كان الأمر المسبب عنها لكان مقارنا للصلاة. زين، الشرط المقارن كالقبلة، استقبال القبلة أثناء الصلاة. الشرط المتأخر غسل المستحاضة ليلة الأحد الذي هو شرط في صحة صومها يوم السبت. لذلك يقول كما إذا أخذ شيء، طبعا المراد من كلمة شيء هو المأمور به يعني الصلاة، كما إذا أخذ شيء مسبوقا بالشرط كما في مثال الطهارة، أو ملحوقا بذلك الشرط وهو كغسل مستحاضة، الصوم بالنسبة إلى غسل مستحاضة، أو مقارنا له كالاستقبال بالنسبة للصلاة. طيب، متعلقا، هاي متعلقا ترجع لمن؟ الكلمة أخذ، كما إذا أخذ شيء متعلقا للأمر مسبوقا أو مقارنا أو ملحوقا. زين، إذا كان الأمر كذلك فهذا الشيء الذي أخذ في المأمور به هو جزء أم شرط؟ شرط. لذلك يقول فيكون ذلك الشيء من مقدماته، يعني من مقدمات المأمور به، والمقدمة المراد منها الشرط، فيكون من مقدماته وشروطه لا من مقوماته. هذا يا قسم. هذا الثاني. القسم الثالث وثالثة بأن يكون مما يتشخص به المأمور به، يعني علما يرجع للماهية لو للمصداق، أن يكون راجعا إلى المصداق. هذا الراجع للمصداق أيضا قسم قسمين، إما أن يكون داخلا في المصداق على نحو الجزئية، وإما أن يكون داخلا في المصداق على نحو الشرطية. طبعا هذا اللي داخل في المصداق قسموه من جهة ثانية، قالوا إما أن يكون يؤدي إلى الارتقاء وإما أن يؤدي إلى الانحطاط. مثلا الصلاة في المسجد، كونها في المسجد هاي صفة المسجدية، صفة للماهية أم صفة للفرد؟ صفة للفرد، لكنها صفة ارتقاء. زين، الصلاة في الحمام هاي صفة للانحطاط، فصفة الفرد سواء كانت جزءا أم كانت شرطا تارة تكون للانحطاط وتارة تكون للارتقاء. قال وثالثة بأن يكون ذلك الشيء الداخل في المأمور به ليس داخلا في المأمور به، وإنما داخل في مصداقه، بأن يكون مما يتشخص به المأمور به بحيث يصدق على المتشخص به، يعني به شنو؟ على المتشخص بهذا القيد يصدق عنوانه، عنوان المأمور به. وربما يحصل له علما له للمأمور به بسبب هذا الشيء المشخص، يحصل له بسببه مزية كصفة كونها في المسجد، أو نقيصة كصفة كونها في الحمام. ودخل هذا الشيء فيه، يعني في من؟ لا، مو في المأمور به، دخيل في الفرد في التشخص. ودخل هذا الشيء في الفرد أيضا على نوعين: طورا بنحو الشطرية يعني بنحو الجزئية، وأخرى بنحو الشرطية، طبعا ليش قال أيضا؟ كما في الشيء المتعلق بالمأمور به أيضا ينقسم إلى الشرطية والشطرية، كذلك المتعلق بالفرد أيضا إما أن يكون جزءا من الفرد وإما أن يكون شرطا للفرد. شنو مثاله؟ الذي يكون جزءا للفرد قالوا كالاستعاذة التي هي جزء من القراءة مثلا، أو التسبيحات الثلاث، تثليث التسبيحة
هذا جزء للفرد. أما الشرط فكالصلاة في المسجد، فإن الصلاة في المسجد ليست جزءا من الصلاة، صفة المسجدية شرط وليست جزءا. وهكذا الصلاة في الحمام فإنها شرط وليست جزءا. زين، إذا تبينت هذه الأقسام الأربعة يقول ما هو حكمها، اللي هي الأقسام الأربعة. شنو؟ خلي خطة سريعة. أن يكون دخيلا في المأمور به على نحو الجزئي، أن يكون دخيلا في المأمور به على نحو الشرطية. مثال الأول الركوع، مثال الثاني الطهارة. ثالثا أن يكون دخيلا في الفرد على نحو الجزئية كالاستعاذة وتثليث التسبيحات. أن يكون دخيلا في الفرد على نحو الشرطية كصفة كونه في المسجد أو في الحمام. هاي أربعة. زين، الشك في هذه الأمور الأربعة هل يمنع من التمسك بالإطلاق ويؤدي إلى الفساد أو لا؟ نقول أما الشك في الأول والثاني اللي هو شنو الأول والثاني؟ الدخيل في المأمور به جزءا أو شرطا، هذا يؤدي إلى الفساد والبطلان ولا يمكن التمسك بالإطلاق. لماذا؟ لأن شكنا في هذا الجزء أو الشرط هو شك في تحقق المأمور به وصدق الاسم، وإذا كان شكا في صدق الاسم فلا يمكن أن نتمسك بالإطلاق، بل مع انتفاء الجزء أو الشرط يكون المأمور به فاسدا وباطلا. بخلاف الثالث والرابع الذي يتعلق بالفرد، فانتفاؤه لا يؤدي إلى انتفاء الماهية، وإنما انتفاؤه يؤدي إلى انتفاء الفرد والمصداق، فيمكن أن يوجد الماهية بفرد آخر. قال فيكون، هنا يبين الحكم عبارة ما بيها شيء، فيكون الإخلال بما له دخل بأحد النحوين. يا نحوين يعني الشرطية والشطرية يعني الجزئية، في حقيقة المأمور به وماهيته اللي هو القسم الأول والثاني، يكون موجبا لفساده لا محالة، بخلاف ما له الداخل في تشخصه وتحققه خارجا. يعني ما هو داخل في الفرد سيؤدي إلى الفساد أو لا يؤدي؟ لا يؤدي إلى الفساد مطلقا، يعني سواء كان عمدا أو سهوا، زيادة أو نقيصة، لا يؤدي إلى البطلان. وسواء كان شطرا أو كان شرطا، يعني سواء كان جزءا أو كان شرطا، هاي شطرا أو شرطان هاي بما تتعلق بالفرد. يقول ما له الداخل في تشخص الفرد لا يؤدي إلى الفساد سواء كان جزءا أم كان شرطا. لماذا؟ يقول حيث لا يكون الإخلال به بمن؟ جزء الفرد أو شرط الفرد، لا يكون إلا إخلالا بتلك الخصوصية. يعني يا خصوصية، يعني إخلالا بالفرد وليس إخلالا بالماهية، فيمكن إيجاد الماهية بفرد آخر، إلا إخلالا بتلك الخصوصية مع تحقق الماهية بخصوصية أخرى وفرد آخر غير موجبة لتلك المزية. طبعا شنو يعني غير موجبة لتلك المزية؟ كالصلاة في الحمام، فإن الصلاة في الحمام مثلا فاقدة لمزية الصلاة في المسجد، فإذا إنسان لم يصلي في المسجد هذا لا يعني انتفاء الماهية وإنما انتفاء مصداق، فيمكن إيجاد الصلاة بمصداق آخر كالصلاة في الحمام. بل كانت هذه المزية والخصوصية الأخرى موجبة لنقصانها، نقصان الماهية يعني قلة الثواب، كما أشرنا إليه كالصلاة في الحمام. إذن ألخص هذا المطلب وننهي البحث. إذن في النوع الأول والثاني يعني الجزء المقوم والشرط المقوم الشك فيه يؤدي إلى الفساد مطلقا. أما الراجع للفرد الجزء الفرد وشرط الفرد فهو لا يؤدي إلى الفساد سواء كان جزءا أو شرطا.
والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.